مرحبا حبايب، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح وانتوا عم تتابعونا لليوم. اليوم رح نحكي لكم نحن على الجسر على شاطئ البحر، قديش حلو منظر عند الغروب. طبعا منظر ولا اروع من هيك مثل ما انتم شايفين. هاي البحر كتير منظر حلو رائع. هاي هيك طرف تاني كمان في هيك، هاي البلد هيك بيجي هيك بنصها، بيجي بنصها جسر. هذا هو بيجي الجسر على الطرفين. هذا عند الغروب. في غاد جسر تاني للمشاة، هون الجسر هذا للمشاة وللسيارات في نفس الوقت. هاي هيك بيجوا بواخر صغار مروا بهالمضيق هذا. في كتير منهم على الشاطئ، كتير منظر حلو. راح نصور لكم، تابعونا. هاي هون في كتير هون على الحرج. هاي المدينة هيك ساحلية، يعني نحن على الحرب الساحل. هاي الطرف الثاني كتير منظر حلو. اكتبوا لنا بالتعليقات إذا عجبتكم مدينتنا، اكتبوا لنا إذا عجبتكم ولا ما عجبتكم. لا ما ساليك. هذا اللانش ايش اسمه؟ باخة صغيرة. شقد لون حلو، لون جميل. هاي على شاطئ البحر. واو قديش هالمنظر رائع على شاطئ البحر الجميل. منظر ولا اروع من هيك، عن جد منظر حلو. هلا عدت سفينة بس ما لحقنا نصورها، كتير كانت حلوة وسريعة. هلا بعد شوي بيطلع السمك نطوي على الغروب. عبى هون الزئب سمك، هون قوارب صغيرة فيه. كتير منظر حلو رائع. كمان الطرف الثاني في كتير عمار أكثر، كأني من هذا الطرف. هون كأني العمار أقل. لا ما خارج تشوف طب البحر. كتير منظر الشمس رائع عند الغروب، كتير منظر حلو. وهي اجا الباص.
هاي مدينة سياحية، كتير بيجوا السواح لهون لهالمدينة هاي، وبقضوا فترة فيها طول الصيفية بسووا سياحة. مثل شايفين كتير منظر حلو رائع. وهذا هو كان فيديو حبايبي لليوم. إذا عجبكم لا تنسوا تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس حتى يصلكم كل شي بنقدمه. هلا بنقولكم أهلا وسهلا فيكم قناة فرح ستار لليوم. باي.